شو صار؟ شو بك غادة؟ بالسكين. يا بنتي بقول لك مش قادر اتحرك، مش قادر. يا علينا تامر، يمكن مازن ما يقبل فيي. غصبا عنه بده يقبل. اشرف ابني انا. مالك في ايه؟ هموت يا ماما هموت. فين روبي؟ روبي شو في؟ من السبت للأربعاء 8:30 المساء على LBC International.